القوة، الفعالية والحماية. كيما مرتي تقول استعمل ديزول، البكتيريا والفيروسات تزول. أنا طبيبة أطفال، نستعمل ديزول اللي يضمن لنا الحماية الوقاية والبكتيريا والفيروسات تزول. النظافة تساهم في تجنب الأمراض. ديما قبل ما ناكل نعقم يديا بديزول باش البكتيريا والفيروسات تزول. نحبوا نلعبوا ب la tablette، بصح نقيها قبل بديزول، فيه ريحة شابة والبكتيريا والفيروسات تزول. نستعمل سائل أواني ديزول يحافظ على يديا، ومع ديزول البكتيريا والفيروسات تزول. ديزول، الحماية الأمثل.